الدراري، موضوع ديال النقاش. صباح الخير، صباح الخير يا الخير يا وقت الصباح. تنتعاود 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 ايكو، تنتعاود تنتعاود تنتعاود. المهم الدراري، موضوع للنقاش جا بصح ردة فعل الجزائريين اللي شعلوا العافية في القميص. نشوفوا واش قال جمال الفا ونرياكتو على داكشي اللي تيقول جمال الفا ونرياكتو على ال point de vue ديالنا. Vibrator. اللي ما عرفوش الاخوان، هادو جزائريين جابوا ال tenue ديال المنتخب المغربي، تيحتفلوا حيت تقصينا. وشنو غادي يديروا ليه؟ الدراري، باش نكونوا واقعيين، حتى حنا طلعنا عليهم، ولكن باش تحرق tenue وتصورها في فيديو فايت الضحك شي شويه، لا تتبع ما عرفتش، شوية فيها شوية د الحقد. واخا حتى حنا حتى ديالنا خرجوا وطلعوا عليهم وكذا، ولكن هادي شوية فيها شوية بالرجوله. دابا تخيل دابا انت جزائري، انت جزائري دابا تزيتي في الجزائر، دخلتي فهمتي، كتدخل يوتيوب، كتسركل فيسبوك، تبدا طليله على ال contenu ديال المغرب، تدخل سيدي ال contenu ديال المغرب، كتسمع المغاربة اش كيقولوا. اغلبية les influenceurs ديالنا تيقول لك اسيدي الجزائر حقودين. انت غتسمع هاد الكلمة هادي، انت باقي صغير، ما عارف حتى باقي ما حقدتيش، انت راك باقي ما حقدتيش. صافي تدخل تجيب تسركيله، تتسمع المغاربة تيقولوا الجزائرية حقودين على المغاربه، هادي راه تلصقوا عليهم في راسهم. صافي انت اش كدير؟ انت تتجيب تسركيله، تتشوف المغاربة علاش كيقولوا بلا الجزائريين حقودين على المغرب، ياك؟ كتلقى اول حاجة الاذاعات ديالكم تيهضروا، واش بصح هاد اللعيبة هادي؟ واش الاذاعات ديالهم تيهضروا؟ المهم كتدخل تتسمع ديالنا تيقولوا الاذاعات ديالهم تيهضروا على المغرب ديما وكذا وكذا. تتمشي انت تجيب التركيله في دوك الاذاعات ديالكم، تلقاهم بصح تيدويو على المغرب. انت اش كيطرى لك؟ انت يا كتحقد على المغرب يا كتحقد على الجزائر، وبجوج ما مزيانينش ليك. يعني عشيري ما خاصكش تكون حقود. ما فهمتي تا وزة، وتا انا راه ما فهمت تا وزة. ندخلو نخرج ندخلو نخرج، تا انا راه ما فهمتش. سير رياكتيو. دابا السؤال ديالي للاخوة الجزائريين، كنهضرش على كلشي بطبيعة الحال، كنهضر على تا انا راه ما عممتش. هاد المرضى اللي قاموا بهذا العمل. بغيت نسولك سؤال بسيط، اشنو اللي خلاك تحقد على المغاربة؟ راه قلت لك علاش، حيت نتوما تبقاو تقولوا باللي هما حاقدين علينا، داكشي علاش اخي جمال الفا. اشنو اللي خلاك تحقد على المغاربة؟ هادشي اللي قلت لك دابا. علاش في قلبك هاد الكره على المغاربة؟ ما استعمرنا بلادك، ما دخلنا في السياسة ديال بلادك، ما تطلعوا عليهم. عمر الملك ديالنا هاجم بلادكم، بالعكس دائما اليد ديالو ممدوده. شتي خايف يزكى هاد الدراري، تيفكر والله الا تيفكر قبل ما يقول. انا راه نجيب فمو بوف بوف وتيفكر وغير موطي راسو، وقال تيموطي شي واحد. داكشي علاش تيفكر الصاد، تيفكر مزيان قبل ما يقول شي زبله. نتوما اللي داخلين في السياسة ديال البلاد ديالنا، نتوما اللي البرامج ديالكم والتلفازه ديالكم دائما كتجبد المغرب المخزن عليك لكم الدراري. مع العلم انه حنا بعاد، يعني حنا لنا حق الرد. يعني بعض المرات ملي كنشوفوا شي حاجة اللي حكرات بزاف، لا جيب هذا الفيديو فرج فيه بصح. انا حتى لهنا vrai تفرجت لهنا وقلت راه رياكت عليه، ما عرفت علاش قلت هاد اللعيبة هادي. كندافعوا على راسنا، ولكن باش تنوض انه انت تشد tenue ديال المغرب اللي فيه drapeau ديال المغرب اللي كيمثل واحد البلاد كاملة وتشعل فيها شوية الحق دابا الرجولة فيه العافية، هذا شنو كيعني؟ كيعني انه انت مساكن تيك راك مريض، يعني انت راه كاين في قلبك واحد الحقد واحد العافية باش تكون. دابا انا الجزائري راه داكشي اللي قلت لكم الدراري في الاول، القميص ديال المنتخب المغربي وتخلصوا بالفلوس وتدخلوا لبلادك، مع العلم انه بلادك ما كتسمحش بدخول اي حاجة فيها المغرب او صنع في المغرب او ديال المغرب. كاين هادشي بصح الدراري ديال الجزائر، واش كاين هادشي؟ شكال وتجيب l'essence وبريكا ودير فيديو تحرق، عرف راه كاين في بركان كيغلي. يعني شنو كتسنى من شعب حاكمو جهاز تناسلي؟ والو تيهود. الحمد لله الذي عافانا مما ابتلاهم به وفضلنا على كثير من خلقه. مك خاي جماعة فتتغوت. ولكن ولكن غادي نوري عرفتي اش كدير هاد ولكن؟ تتفرع داكشي كامل اللي قال. دابا داير كروا غيقول لينا دابا العكس ديال داكشي اللي قال. ريك الفرق يقول بالله نتوما ما حقودينش. ها الفرق الكبير بين التربية ديال الملوك، بين التربية ديال الناس تيحكموهم الملوك، وما بين انت مالك زعما خايفة من الالفا. سير تشوف هاد التربية ديال الوحوش اللي كيحكموهم كبرانات. غنوريك دابا الفرق الكبير. راه ما تيعممش، ما تيعممش. ها هو، هذا هو. سمحوا لي، ما عمر شي يوتيوبر مغربي غيديرها. جمال الفا ما يدير بم. ها هو جمال بريقل، والله يتا بريقل. الالفا ياك اللي انت حاقد عليه وما حاملوش. شكون قال لك حاقد عليك؟ حتى واحد ما حاقد عليك خي جمال الفا. غنكمل الحلقة ديالي كاملة وانا لابسه tenue فيه drapeau ديال الجزائر اللي عرقوا فيه رجال وتمثل دولة برتيدو مع الجزائري هنا، داكشي علاش اللي الشعب ديالها مشارك معانا الدم، مشارك معانا بالرجوله. ما الاخوه، علاش مشارك معنا الحقد؟ بزاف ديال الحوايج، مشارك معنا الدين. شرحت لكم في الاول علاش الحقد. فيا تلقى ديك ال cercle كدور بحال هكا، مسكين والله. فهمتي؟ تيكبر الجزائري تيسمع المغاربة تيقولوا حاقو، تيقولوا حاقودين، تيدخل يقلب علاش يقولوا حاقودين، طن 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 طن، صافي تلقى داير. انا من شعل فمو العافية، فيا انا ما ندخلو حاشاك ندير فيه شي حاجة وندير لك فيديو نحرش بك، ولكن لا، حقود صاحبي. حنا كنا في اطار ديال الضحك. هو تيقلب على ال views، اش من ديال حقود. اللعب والتقشاب. تيقلب على ال views، هذا تيتسنى الفيديو تبارطاجا في الجزائر وفي المغرب. والطنز، ولكن باش تخرج هكا بقى تكذب على الناس انت. تحتفل، البوليس كيدريفتي في الطريق، وحنا في 2019 نهار ديتو نتوما بصح هادشي احتفلوا فرحانين ليكم، هذا كيبين الفرق اللي رجولة صراحة. فرحنا باش ندوي على راسي، انا فرحت فاش دات l'Afrique، ولكن فرحت بديك النفيسة. علاش حنا ما ديناش؟ ماشي بالحقد، ما كونوا فرحوا الناس تا هما فرحوا لنا في المونديال. علاش تخور؟ علاش تخور؟ علاش تخور وانت باغي غير دير بوم هنا ولا سير سير. بيننا وبينك، هذا كيبين الفرق اللي بيننا وبينك. ملي تبقى تقول لي الجزائر مع غزة ظالمة أو مظلومة، وخرجت ظالمة مظلومة ظاهرة في السه ديال الناس كيسبوا المخزن، وخرجت حنا في العاصمة الرباط مسيرة مليونية لنصرة خوتنا في غزة، وتجي في الاخر تقول لي التطبيع. ملي ما تخرجش دير مظاهرة على دوك الصفوفة اللي داير على الزيت هادشي راه عندنا تا حنا، هادشي راه عندنا تا حنا، ماشي كذب هذا، هادشي كذب. والحليب، وتخرج فقط تا حنا راه عندنا الفقر، ما تبقاش تكذب على راسك. تحتفل لأنه المغرب سير سير. شعل فمو العافية بالرب، باش تعرف الفرق اللي بيني وبينك. أنا دري شكون احسن، اديداس ولا بيوما؟ انا كتعجبني اديداس على بيوما بالرجوله. كنا كان sponsor ديال المغرب هو اديداس، كان اديداس اصاحبي، واش علاش حيدوها اصاحبي؟ بيوما ما حشرها اصاحبي. بوني الملوك ماشي تربية العسكر. أوه، شو خوتنا ال react، ال react. الجزائريين خارجين في مظاهرة احتفال حيت بلادهم دخلت ثلاثة ديالنا صاحبي زاو بلي خرجوا بزاف، طلعوا عندنا الشعب مفربل اصاحبي، وتطلعوا على راسهم، ما بقاش فيا الحال انا فاش خسرت البرنامج. طالع الله يتطالع دايرين ديك العاب زين، يديروا بحال هكا طيارة وفوق العابه ديالنا طاير تا هو خريا هذا الضحك والله حتى الهربه ديالنا اهبال والله حتى ما يمكنش. البريكس حيت بلادهم الرئيس ديالها قال لهم انا متبع القضية ديال غزة وفك الحصار على غزة. شوف شوف شوف. اوي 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 اوي. الله يزال الهربه هذا جاوب كثار منا. عليك. تبارك الله تبارك الله. شوف هزيمة بسيطة في البالون خرجت الشعب كامل. عندك غدا تنسى ما تنوضش مع 4 الصباح، تشد الصف على الحليب باش يلاه توصلك نوبتك. اللهم لا شماتة. Vraiment, ما نهضرش. cette défaite-là, vraiment, j'ai du mal, j'ai très الوحيدين اللي شجعونا الاخوان وبقى فيهم حال حيت خرجنا. والله يتأهبل كان يلا. هما الجمهور او كنت الإيفواري. عارف نخسرو، كان احساس كنت عارف نخسرو. وديك الكوفرة خسرنا بجوج الهربة. الدراري والله يزال الكارما داكشي اللي طرا للجزائر. يا خويا الدراري داكشي اللي طرا. بلجيكا في المونديال هو اللي وقع لينا كارما. تنقول لك افريقيا مغرب اما معروفين حنا كاع في كره، ماركينا واحد وتبعنا واحد اخر في 90 تلقى بي يفربل اليوم تا بحال هكا. طراتنا حنا مع البافانا بافانا ما فهمو تا هو بزاف. قلت لك بيت coup franc في 90 الهربه ولا حتى الهربه. يا ربي ديال كوت ديفوار، يا ربي من القلب. Mal au cœur. On dirait que c'est mon pays. قديمة صاحبي. Oh, j'ai mal. Pourquoi? Pourquoi? Ils ont gâté Parce que ils ne jouent bien. Les joueurs ne jouent bien. la fête. Désolé pour Hakim, désolé pour Hakim, mais c'est المهم ربح. واه بقاو تابعين داك حكيمي ولا لا ما صاحبي. حكيمي افضل لاعب، افضل لاعب، افضل لاعب. حكيمي غير ماركي هو زقرها خضيتو سخاف هو مسكين كاع طاح. هاد الناس بارك علينا والله. le meilleur joueur, il n'y a rien. On reste toujours fiers du Maroc. Et on est avec eux jusqu'à la mort, à la muerte. La muerte. Maroc, On reste Maroc toujours à vie. avec vous. Morocco. Morocco, c'est là, Maroc, c'est dans c'est le le cœur. meilleur. C'est On dans reste le cœur. toujours. Mais vous nous avez montré que vous êtes avec nous. Oui. Donc nous sommes avec vous. Nous, on n'est pas hypocrites. Nous, on n'est pas hypocrites. On vous aime. Le fait de ce soir, nous, on considère ça comme une victoire. Mais vous nous avez fait beaucoup. Vous avez fait beaucoup pour nous. Oui. Donc nous, on est avec vous jusqu'à la mort. شي تيدير تنديرو دابا بارك حي.